السلام عليكم، مرحبا بكم سور مينا كويزين استيسي ديكو. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير و بون سونتي. مرحبا بكم بلي زونسيان زابوني ولي زابوني جدد، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم ان بلاطو بزاف شباب، فيه تمر مشماش. ان شاء الله يعجبكم. سي دي مينيارديز شابين ابريزونتي مع لاتاي ولا في لي زوكازيون. دونك فوالا ندوزو نوريلكم كيفاش نوجد التمر. نوجد التمر قبل. دونك جو بخوا ان اسويتو، ندير شويه ماء زهر ونمسح، نجوز على حبيبات تاع التمر وتاع المشماش اليابس. هنا خيرت المشماش الطري، حبات يكونوا شويه كبار. لا كاليتي اللي راهي تتباع هذا العام ماشي مليحه، ما باليش ولا عندنا برك. دونك فوالا نمسحوهم كامل. ناخذ التمر تاعي نقطع بالموس ونحي العظمه هذيك. فوالا دونك الاولانيين اني بريباريتهم من قبل باش ما تجيش الفيديو طويله. دونك فوالا هنا ندوزو نديرو لي بول هذوك اللي شفتوهم مع الاول. توجور سي د لا بات تاع التمر، الغرس هذا، الغرس هذا درتو في الدار. دونك هنا زدتلو 2 مغارف ولا 3 تاع جلجلان محمص، ومغرف تاع مكسرات كاوكاو ولا واش حبيتو. دونك الغرس تاعي انا خدمته من التمر، من حبات تاع التمر. دونك شريتهم، غسلتهم، نشفتهم، رحيتهم مع شويه مارغرين، زيت تاع تشينا ولا تاع قارص ولا لي دو، شويه ما زهر وقرنفل. هذا واش ندير انا في لاباط، ونخبيهم في الكونجيلاتور. دونك نتوما ولا شريتو غرس جديد، نحولو العظم هذاك ولا كاين، نزيدولو شويه مارغرين وشويه ما زهر ونسموه باش حبيتو. زيت تاع قارص، زيت تاع تشينا، قرفه ولا قرنفل، واش حبيتو ديروه. ليسونسيال تكون عندكم اون بات طريه تاع التمر، تكون طريه. دونك هنا راني زدت لها، قلت لكم يا با دو ميزور، ما كاش مقادير مضبوطه هنايا. هنا سي لو غو. حبيتو يجو معمرين بزاف بالجلجلان والمكسرات، ديروهم. هاد لا غوسيت هاديه لي تري تري بون بور لا سونتي، للكبار والصغار. سي بيو، ما فيها حتى اضافه شيميك، ما كاش. دونك ان شاء الله تعجبكم وتسيوها، لي تري تري بون. دونك هنا راني كورتهم اون بوتيت بول. لا بول تاعكم حبيتو تخلوها هكذا خلوها هكذا، حبيتو ديروا لداخل مكسرات تقدروا ديروا حبه تاع اللوز، حبه تاع كاوكاو، واش حبيتو، حبه تاع شبا نوازيت، واش عندكم ديروا لداخل. انا ما درت والو. دونك هنا باش قلت لكم لا بات سي امبورطون تكون طريه باش تشد لكم من الفوق. واش حنديروا من الفوق؟ دونك هنا راني درتهم، جي بريباري نوا دو كوكو، جلجلان محمص، فيرميسيل شوكولا، وكاوكاو هذاك اللي يتباع يفيلي بيستاش. هو كاوكاو، سي دي كاكاوات ماشي بيستاش. خفتو او ديبار مي فينالمون لو غو تاعو مليح. دونك فوالا نجوزهم. هنا عندكم لو شوا تاني، تقدروا تجوزوه ديروهم في لو شوكولا، تغلاسيوهم افيك دو شوكولا نوار، شوكولا ولي ولا شوكولا نوازيت ولا دو شوكولا بلون، وتزينوهم بخطوط شوكولا ولا لي بونبون ولا كيما حبيتو ديروه. هنا لا نمد لكم ليدي ومن بعد ابري بار لا سويت كل واحد يديفلوبي ليدي تاعو. ليدي هاديه على حسب لو غو تاعو وعلى حسب لي مويان تاعو. دونك هنا التمر سي كيك شوز لي الغرس، جو بونس كي سي على بورتي تو الموند، وتقدروا توجدوا به ان بلا تري تري بريزونطابل بزاف شباب. آه تستقبلوا به ضيافكم في العيد، في رمضان، في السهرات، او في خير تاني تدوه معاكم، يحملكم وجهكم تدوه ان كادو او في خير. سي فريمون بو. دونك فوالا شوفوني كملت كاع الحبات اللي عندي، ومن بعد نجوز نوجد لا فارس تاع التمر. دونك اون اوتر شوز سي تري فاسيل، دقيقه يوجد لكم، ما يطيب ما والو. اون اون دميور وجدت كاع هادو بالك وتشوفوا فيهم مع التمر بيان سور. دونك فوالا شوفوا هادو هما. يجو فريمون تري بو اي بون اوسي.
دوكا ندوزو نديرو لا فارس تاع التمر. انا تمر ندير المكسرات، دونك المكسرات هادوما واش حبيتو تاني سي با ليسونسيال يكونوا محمصين ومرحيين، ما يترحاوش اون بودر، لازم يكون يترحاو غروسييرمون. زدت لهم هنا جيب قيس 6 مغارف ولا 7 تاع مكسرات، زدت لهم 2 مغارف تاع حلوة الترك، ونطموهم بالعسل جوسكا فواغ اون بات تكون ماشي يابسه وماشي طريه بزاف، اون بات اللي تقدروا تخدموا بها ما تتلاصقش ما تعييكمش فيو كو لي فروي سيك هادوك فيهم لو غرا، كي تحمصوهم يطلقوا لو غرا تاعهم. دونك فوالا انا ندير التمر بهاد لا فارس هاديه. ما نحبش التمر ب لا بات داموند، سي با بون. enfin à mon goût c'est pas bon. La texture تاع التمر ولا texture تاع لا بات داموند سي لا ميم، ما يا با de mâche، سي كلش طري طري و سي با بون ماشي بنين. دونك هادية الي تري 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 بون. هاد لا فارس هادية سيوها ورجعوا لي بالخبر. دونك هنا راني درت لي زابريكو، كنت بيد وحده جي با بو لي زابريكو ندير اون بوتيت بول، ما نديرش ان بودان كيما التمر. دونك فوالا قعدت لي هذيك لا كونتيتي، شوفوا الله يبارك سا دون اون بون كونتيتي افيك شويه فارس برك. قيس 20,000 تاع اللوز دير لكم بلوس كو سا. دونك فوالا هنا بور لا ديكوراسيون راني زدت كملت لا فارس هذيك، درت حبيبات تاع المشماش زدتهم. هنا سحقيت شوكولا نوار ولا شوكولا نوا، انا استعملت شوكولا نوازيت وشوكولا ولي حبيبات هادو تاع لي بونبون. كاوكاو هذاك ايفيلي ان فير كي البيستاش. لا ديكوراسيون ريست او شوا وعلى حساب واش عندكم. دونك فوالا هنا كاين اللي درتهم درت لهم لي بونبون هادوما وشوكولا، كاين اللي درت لهم لي فروي ساك، وكيما المشماش ديكوريتو ب اون سوريز سيشي، سي با de la cerise confite، la cerise séchée لا مواتيي نص حبه مع شويه تاع كاوكاو هذاك en vert pour donner l'aspect تاع la fleur et la feuille. دونك فوالا هادوما غطستهم بشويه شوكولا ومن بعد جي شونجي دافي جي با ايمي. دونك قلت لكم نتوما تخدموا ويجوكم لي زيدي تاع لا ديكوراسيون. فوالا درت وحده شوكولا اولي اي نوازيت بلوتو، وحده شوكولا بلون. هنا نكمل حبيبات تاع التمر. التمر دو بريفيرونس ما ديروش تغطسوش كامل الحبه في شوكولا، لا ماتي برك تكفي، ولا ما ديروش كامل هي كيما درت انا يا حبيبات ما درت لهمش. دونك تشوفوا هنا بليزيور ايدي ديكوراسيون. ديروا اللي عجبتكم لو بلوس. شوفوا هنا كاش جات هذه شابه فريمون. ديروا اللي عجبتكم لو بلوس ولا ديروهم كامل pourquoi pas. لو ميلونج هذا يجي شباب. دونك فوالا هنا كنت وجدت ديجا دي فون دو تارت، نحيت دي ميني، نحيت 6 من الكونجيلاتور. دونك هنا كانوا في لي بريباراتيف تاع رمضان. كيما درت لا بات بريزي درت لا بات سكري. دونك هنا حطيت مغرفه صغيره تاع كراميل. سي لا بروميير فوا نيتيليزي هذه الطوفيه، ما باليش كيفاش يقولوا بنينه. انا بور موا سي با بون دو تو، rien à voir مع النيسلي en toute sincérité. ni le goût ni la texture c'est pas du tout pareil. دونك هنا دونك عمرتهم، زدت لهم دي ترونش تاع لا بانان. هنا جي بري قيس اون بتيت طاس تاع لا كريم فريش، زدت لها نص شويه اكثر من نص تاع باطا تاع شوكولا نوار،
وذوبتهم. دونك هنا ما دبتليش مليح، رجعتها فوق النار، ما كانتش سخونه بزاف لا كريم. دونك جيت نرجعها فوق النار باش تذوب لي الشوكولا نوار تاعي. نقعد نخلط قد ما خلطوها لا غاناش قد ما جات تبريي وتجيكم شابه. دونك شوفوا هنا كي دابت تبريي، نعمر نزيد نعمر لي ميني فون دو تارت تاعي شويه برك، اون كويير ماشي معمره، يتعمر ما يرفدوش بزاف. سي تري بون لاسوسياسيون هادية تاع كراميل بلوتو بانان اي شوكولا، شوكولا نوار، سي تري تري بون. دونك نكمل لي فون دو تارت تاوعي ونخليهم في لو فريغو في الفريجيدير يبردوا وتجمد لا غاناش، ونديكوريهم وشوا كيما حبيتو ولا خلوهم هكذا شابين. دونك هنا نجوز ندير لاتاي. واهي سي با rien d'extraordinaire، سي جوست لا موس هذيك نوري لكم كيفاش نديرها. دونك هنا جي بخي زوج مغارف صغار تاع لاتاي، الماء ميم با 1 لتر، ناقص شويه على 1 لتر. كي بدا يغلي حطيت له حبيبه تاع قرنفل وزيت النعناع. انا ندير بزاف نعناع. ونزيدو لاتاي هذاك اللي كنا شمخناه في شويه ما سخون. ونخلو لاتاي يغلي شويه، هو يجي حفيظ، وانتم طفوا عليه. نغطيه نخليه 2-3 مينوت يطلق، ونجي نصفيه في هاد الاله العجيبه هاديه الفرنش بريس ولا الكافيتيرا بيستون يعيطوا لها. دونك فوالا نديرو نصفوا لاتاي تاعنا، نغلقوها ونبداو نطلعوا ونهبطوا لو بيستون هذاك حتى تجيكم لا موس اللي حبيتوها. و بلوس تحركوا، ما لازمش تعمروه بزاف باش ما يفيد لكمش وتجيكم بوكو دموس. شوفوا هنايا كيفاش. اي فوالا هذا هو لو سكري تاع لا موس هذيك. لاتاي يجي بنين، انا جادور لاتاي فيه بزاف نعناع وقرنفل، سورتو دوكا مع الكورونا قالك القرنفل مليح. الوغ ديروه، نيزيتي با لو ميتر وين جات. دونك فوالا لاتاي هاوليك ولي فون دو تارت. دونك شوفوا كيفاش. هنا لي فون دو تارت ديكوريتهم بحبات لوز، حبات جوز إفيلي، وشويه لا بانان سيشي. وشوفوا لو ريزولتا كوم il est magnifique. قلت لكم في نص ساعه توجدوا ان بلاطو بيان غارني. ديروه في سهره تاع رمضان، يجيكم ضياف في العيد، في لي زوكازيون، في الخطبات، في لي بتيت ريسبسيون، في لي انيفرسير. فريمون هايل. سورتو هاد لي بول هادوما سي سون فريمون صحيين فريمون. دونك فوالا كانت هذه هي لا روسيت، لي دو روسيت تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله يعجبوكم. دونك اللي عجباتو يبارطاجيها، واللي ما عجباتوش يزيد تاني تبارطاجيها، بالك تعجب حبابكم وصحابكم. تهلاو بزاف بزاف في رواحتكم، صحه فطوركم، صحه سحوركم، سا ديبو الوقت اللي تشوفوا فيه ما فيديو. يا تري بيانتو ان شاء الله. سلام.